شادد جول. الدنوس في النزول، زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول. فرح تبكي وتتشكى، انيس راجع يتكى، اسمى تبرتاجي هكا، جاجة تضرب في النوم. لول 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 فاميليا لول، العايش شادد جول، العايش شادد جول. الدنوس في النزول، زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول، برس المولى المول. ما فما حد يفهمني، الناس باش تهبلني، ولدي ولا اكبر مني، يا ولا زمان معكوس. لول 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 فاميليا لول، العايش شادد جول. دنوس في النزول، زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول. مسرح. يا ربي حتى في العطلة ما نرتاحوش. بالله يسكت، كبرنا وانت تنظف فيها كالتركينة. هيا عايش بنتي، دبوزة جافيل عجيجة عند العطار باش ننظف بيها البلكون غدوة. هيا عايش بنتي. بربي ماما كي انت باش تنظف غدوة، علاش نشيلك في الجافيل توا؟ خاطرك عجيجة. برا حل الباب برا. صباح الخير ريري. مامي عايشني بنتي يا ربي. شنو احوالك وخيتي؟ لاباس؟ Bonjour mamie. Bonjour. Ça va؟ والله ça va. شنو احوالك وخيتي؟ عسلامة. لاباس؟ لاباس؟ والله الحمد لله. يا لله على هالخوضه في الدار وعليا. بارك الله مصلي على النبي، ماشي وتكبر وتزيد. انت احلى mamie في العالم، تاكل. خيتي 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 خيتي، اتو ناكلوا شوية. اسمعني. Oh non mamie، تاكل معناها محليك. لازمك ما يشبك. شو انا بنيتي راني خلاف العربية ما نفهم حتى لغة. كان تحب بنيتي تفهمني ونفهم، تحبش نحدثك بالتركي. ايه راني وليت نشره هنا هالنهارين، تعلمت بالكدا بالكدا. مامي تحكي تركية، سمعني شوي. مالا شو نحكي تركي يا بنتي، وليت طيارة بالتركي. هاي لالا شد عندك. لميس تعي لهون، مهند تأمرني حبيبي، ليش زعلان؟ شنو رايك في التركي؟ ماما انا عملت قهوة. لا لا بنيتي ما تعبش روحك تعمل لي قهوة لا حتى شيء. اخزر تبارك الله للبنات ونصلي على النبي. تبارك الله تبارك الله تبارك الله يا لله على الحراير يا لله. اسمعني وجيه يا لو كان يشوفوكم بهالمنظر نهار اخر في العروسات لا يعقلوكم. خاطي خمسة وخميس على بنية بنتي، لا تفرج كيفاش كلها تلبس تفرج. اختي ربي ان شاء الله يخفلكم مكتوبكم. يا مامي قول يا ربي ان شاء الله يعبلنا مكتوبنا. نسيرو عندي هكا هكا برشا حاجات نحب نشريهم. Bon كنت عبي جوبنا اوراق ب50 اكيكا يوليو معبين وخفاف. تصنتي يا اختي الطفلة ما عامله في روحها. ريتوها التصويره هذه كان هبطها توا ما تعمل buzz. 1000 واحد يحب يشوف اسماء العايش بحوايج الدار. كان تشوفوا مهبلتهم في ال lycée، ها حطيت ها كاجيت ها فزيت. ريت كان هبطها توا ما نعمل buzz وتوصل 1000 j'aime. يا سيدي اتصل. ايش قالك كان لابسك سطل ونصورك ونهبطك على الفيسبوك تو نشوفوا بالحق قداش من j'aime تعمل. يا ماما يا ماما والله كنت اعملها، انا اول وحده نعمل j'aime ونزيد نبارتاجيها. ايه موت على الفضايح عاد انت. Mamie mamie. Mamie هاي نعملوا سيلفي. لا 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 عندي انا سي محمود سيلفي يزي فيه البركة بناتي. تي ليه mamie؟ شو ريت سيلفي هكا معناها تصور روحك وحدك، فهمت؟ بنيتي مصلي على النبي، سلم قرايتك يا للا. ترى شوف لي تصيوره هكا نسيبتي، تصيوره بابا عزيزي، تصيوره هكا من نوعية. اي اي يلا يلا tout le monde ضحكي عشان تطلع الصورة حلوة. Oups، اوه شباب التصويرة بلتف. يا بنيتي يلطف بينا وبيك. نكره تصور في الدم. علاش؟ على خاطر من تصوير بطاقة التعريف نتاعي كي نغزلها تشدني الغصة، نتذكر ايام شبابي. يا ناري على بنيتي، عندك الف حق. اي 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 شقرتكم عاد انتوما قاعدين. هاي يا بنتاي برا نمشيو انتوما قدوا بيتكم. هاي هاي خلينا نقوم انا نعاونك في الكوجينه بنيتي. خلي هذا هنا. يا خيتي. يا بنات هاي برا نمشيو نظفوا بيتكم. هاي اشربوا حاجة الاولاد. يطول لك ربي يا ناس. هاي ما انا قلت لي طلع ضعيف الشخصية. ضعيف tout court وزيد قرناطه. ما علاه قرناطه؟ ما حبش يعطيني المليون. مليون لواش؟ باش ناخذ بيه ceinture. علاه باش ناخذ حزام ناسف. وانت اسكت يا اخي، مازالوا داركم عطيو فيك في 300 دينار مصروف par jour. لا لا ولاو 700,000. اسمع سيدي، علاه مازلت تصرف على سيرين؟ سيرين مازلت تصرف عليها سيرين هذيك، وليت نصرف على عبير تو. عبير شكون؟ عبير اخت تقوى. شكون تقوى؟ تقوى اخت نضال هذاك. يا ودي مش normal، مش normal الطفلة، تعرف قالت المرة الاخرى؟ قالت تعطيني مليون باش تعمل pellicule. Pédicure تقصد؟ Non mais allô quoi، مليون على pédicure؟ Apparemment تلف فيك عندها injection botox. بالحق بالحق عندها infection بين صوابع ساقيها راهو. اما في بالك انا عطيتها المليون؟ مهبول انت. ما عطيتهاش. نعطيها، عطيتها شيك فيه 500,000 وباري زاده. ريم مسكينه قعدت تتغزل تعذبت انا قدام البنك وتستنى في الشيك حتى لين يدخل. شبيك انت مهبول انت؟ صعب يا راجل، يعطيك الصحة. Vous êtes tous pareils les mecs. عندك صوص بتاع مقرونة روز في فمك راه. انت تضحك وقدو تو انت حزاره. انا احذر مني le maximum خويا. انا حزار صح. نقول كيف انا en 2006 خرجت مع طفله deuxième main ماشية 180,000 15 chevaux 5 سيلندر. صدقني كيما نحكي معاك نهار مش خرجت والله خرجت نصر مشيت لدحدح نلقاها مع طفل خويا مش قبلت وعملت وما كان. شو عملت؟ خذيت carnet ب 5000 طلعت لعبت في القرنويت قعدت ندور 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 لين دخلت جت الحماية روحت بي. Et c'est quoi le rapport؟ Le rapport انا le rapport زاد هذا كيما هكا في الحزاره ما نلعبش انا راهو. المرة الاخرى ندخل buvette شكون نلقى؟ شكون؟ نلقى اختي قاعدة في ال buvette. الله اكبر. انت تشكر معاه ما واحد دكر راسه هكاك البرتقانات اللي عنده. خفت منه. خفت ما بولت انا خاف انا. ايش بيك انت؟ ما تخافش. مشيت لدارنا نجري ودخلت الكوجينه جبت سكينة هكا كبرى وجبت كعبه قارص قصيتها في زوز وشربتها باش طيحت الدم. ايوا ما وتفرج عملت عشان ديما نعمل له باش نعصر له انا زاد الليمون هذا يعصر على روحه وحده. فهمتي؟ Oui mais alors quoi. هي يربط بالسهم هذا. الو عسلامة سي عبد الكريم، لاباس؟ اي تفضل تفضل، الولاد هاني جاية. اي مرحبا مرحبا. شو شكون بحذانا؟ زارتنا البركة يا سيدي. اهلا بافلاطون، انستك بسقراط. يا اخي وين يوم؟ سيدي هاي دخلت تحكي بال portable. تحكي بال portable؟ Oui وانتم تقراو وحدكم؟ عمي علاش ما تقريناش انت؟ ترى هي توني كيفاش تقرا؟ على الحيوانات. عمي ما تنساش تجاوب لنا على الاسئلة قبل ما تجي سي اما. عاش عمي والله السؤال صعب برشا. هاي ترى والحيوانات en plus والله بزهركم نفهم فيهم الحيوانات. Déjà ملي انا صغير بابا عيط لي يا حيوان. هاي امشي خرجوا كرارسكم باش نمل عليكم. هاي سهلة دي على الاخر وجوي. حاضرين؟ امشي عاد حضر روحك باش تكتب. شنو السؤال هذايا؟ صنف الحيوانات العاشبه الكالشه واللاحمه. باهي هاي يكتبوا. الفرزيت يا سيدي يخاف من الفار، والفار يخاف من القطوس، والقطوس يخاف من الكلب، والكلب يخاف من الراجل، والراجل يخاف من المرأة، والمرأة تخاف من الفرزيت. تقايد يا ودي ماك تحب الأجوبة. سير ياسر، انتوما جيل المستقبل توا تفهموا فيها شيء. سهلة ياسر، تكتب عاد. شنو السؤال الثاني؟ اسمي صغيرا كل. اجا معي، اجا. شنو شبيك؟ اش تعمل بحث صغار؟ تنجم تولد كل شيء الا بولاد الناس، تفهم فيا ولا؟ شو ما مشيت خلقه وانت تكمل عليهم، ما تمشي تلقى حل حياتك مش خيره. باهي يوم يعطيني 5000 خليني نمشي نشري جريدة ونفركس على خدمة. شو جريدة ب 5000؟ تي ليه يا امي؟ يا اخي ما باش نقرا جريدة لازمني قهوة معاه، ولا نعمل قهوة بالواقفه زاد، وزيد القراية راهي تجوع كي البحر، لازمني معاها ساندويتش. زيد يا خويا، الحديث معاك زيد والله. شفت امي ما يحس بالجمره كان المعسل. شفت العبد الله اللي قدامك؟ من برا راني انسان عادي، انسان بسيط، اما من داخل باحث ومفكر. باحث ومفكر. اي باحث ومفكر كيما نحكي معاك، باحث عن عمل ومفكر في الهجرة. حلاوة. مضامر. الحديث معاك ينقص من الاعمار، ماش نجم. فرزيت انا مشيت. سي والله يا عمي يا فقر. فاش كان يقري فيكم يا اخي؟ كان يقري فينا على الفرزيت. يا عاشا شكون جاي؟ انتي بقاس. voilà les enfants، لاباس عليكم؟ ça va؟ تي وينك دانوس؟ هاني وايوا على finesse وجهها بلاش مكياج كي بلاكت خطر فاسي في ريح واعطي ليا مطر. يا اخي وينك نهار كامل كانوا فيك ما تهزش انت باندي. ايه قعدت نشطح على ال sonnerie ماك تعرف، تيدي حكاية تحكي فيها، يدي ما نقوم كان بعد المنفذ انا وشوف وشوف. حقا مو قابلت صاحبتك هذيك اللي مازلت حقا en couple اكزيجات ويا هذاك ويام. يدي شو مجبدك في المراة انت؟ دريتها انا مرنضه واحد قدام حانوت شباتي اللي بيعفس بدريات. شنو؟ تحكي بالرسمي؟ ايه حل حانوت شباتي في الحومه ما تقوليش، اسمع اخر مرة راه. ديما زعلاني ديما. امان خلينا نزيدوا واحد اخر ياسر بنين. يا بنتي حتى نخلصوا هذا نحن قالوا ياسر بنين. اي خلصوني اي. اي هذه عندي مدى pourboire الخوك عربوش. نانوس اما نسيت ال rendez-vous نتاعي مع l'esthéticienne. ها؟ esthéticienne. اي bien sûr هاي برا. حضر روحي l'esthéticienne. هيا salut. تشاو تشاو. Salut. واحد وجهي. السلام كما نقولوا وينو حقك يجي امشي. قداش يا عربوشه؟ 3500 ونقص من الترهدين. باهي هاتيني ستيلو، هاتيني ستيلو. وعليه؟ باش قيد لك شيك. ستيل. باهي لحظة. يا حمد يا حمد شو مسا تو يا عجبك يكملوا زاد يهزوا الكاس والسندريات. ياك المرة الجاية تو يسرقوني انا ريف يا تو هك. يا سي الخلاص d'avance تو نكلم فيكم. يا سي هاي امشي امشي ما خارج حد. شنو تو ولا نخدموا في parking ولا كيما نقولوا كيفيتيري. يا عاد حتى نزيدو نتعرفوا على بعضنا اكثر. شنو؟ ويكام ضربة واحدة؟ لا لا impossible، با ما يحبش. سيدي عاد نحشم. لا لا وحدي في بيتي، أختي عندها بيتها وحدها. شنو لابسة؟ لا ما نقولكش. شي من العباد تقلق فينا، عباد تبولد. ريت يا با تخلقات. كلمة ها؟ اش لابسة؟ ها باش نوريك انا اش لابس. حبك زادها، حبك مشات زيزي. ترى شت كلمة لا. حبك مشات في أدراج الرياح. حبك باش تعدي الليلة في برنامج لحظات قبل الكارثة. تنوريك ها؟ سكت عجاجة. نعم بابا. جيب لي سبتة ال militaire. وسلمى. OK papa، تو هذا كلام مش معقول. تو نجيب لك سبتة ال militaire. OK. ما تكلمش سيء. جمال، جمال، بس منع السلطان. لاباس؟ حلمت حلمة خايبة. شنو حلمت؟ حلمت اللي أنا نسوق في كرهبتك وعملت accident. ايه والكرهبة لاباس؟ انت ليه حلمة خايبة. هيا اسمعني، ارجع ارقد وانسى حكاية الكرهبة. اسمع جميل، انت كنتي لي حاجة لا قدر، اش تعمل بعدي؟ ولا تصيرك حاجة الا ما نهبل. donc ما تاخذش مرة أخرى بعدي. والعملة هذه مازلت نعاودها أنا. سرهجت عليها المراهقة المدة هذه، مش هاك تو هي رقدت وأنا فايقتني. فاميليا لون سي العايش شادد جول، الدنوس في النزول زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول. فرح تبكي وتتشكى، انيس راجع يتكى، اسماء تبرتاجي هكا، جاجة تضرب في النوم. لون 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 فاميليا لون سي العايش شادد جول، العايش شادد جول، الدنوس في النزول زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول، برس المولى المول. ما فما حد يفهمني، الناس باش تهبلني، ولدي ولا اكبر مني يا ولا زمان معكوس. لون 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 فاميليا لون سي العايش شادد جول، دنوس في النزول زعما شكون المسؤول؟ برس المولى المول.